انهض يا رب أبطالك. المحور الثاني قال لي دور الغربان في منظومة عمل الملكوت فيها استثناءات خاصة وبيغير طبيعة الأشخاص. يعني ايه يغير طبيعة الأشخاص؟ بيتكلم في موضوع الغربان ايه يغير الطبيعة دي كمان. قال تخيلوا كده هوت الرب عمل ايه؟ نقى واحد حرامي وقال له خد المبلغ ده وصله لفلان. هيعرف يسرق منه حاجة؟ هو الغراب بياكل ايه؟ لحوم. يا غراب تاخد لحمة، خبز ولحم صباحا ومساء وتوصلهم لإيليا. ايه ده يا رب؟ ده اللي بياكل اللحمة تأتمنوا على اللحمة عشان يوصلها لإيليا؟ هات لي ملوك الأول 17 من 3 ل6. الرب بيتكلم إيليا بعد ما خلص الموقعة بتاعة جبل الكرمل وقال لأخاب الكلمتين اللي قالهم وقال له حي هو الرب لا يكون طل ولا مطر في هذه السنين اللي عند قولي. خلاص إيليا ايوه يا رب. قال له انطلق من هنا واتجه نحو المشرق واختبئ عند نهر كريت الذي هو مقابل الأردن. هات اللي وراه فتشرب من النهر. وبص يا حبيبي أنا كتبت أمر تكليف وقد أمرت الغربان أن. ممكن تقول لي قريتها ازاي؟ قد أمرت الغربان أن. شكرا. خلاص على كده ناقصة هناك. لما تبقى موجود في الحتة اللي أنا أمرتك تروح تقعد فيها هيتم إطاعة الأوامر والغربان تجي لك لغاية عندك. وصلت؟ مش قول لي اوعى تفتكرها كده انك تقول لي ايه الرب قال قد أمرت الغربان أن تعولك وتسكت. لا، لازم تكون فين؟ هناك في الموضع في المكان اللي الرب قال لك انتظرني فيه، اقعد هناك اختبئ فيه. لما تلتزم بالمكان وبالوضع اللي الرب قال لك عليها بيدي العنوان بتاعه للغراب الدليفري يوصل لغاية عندك صباحا. طب حتى مش باكو بسكوت كده هوت وعلبة شاي وشوية لبن معاها يعني كده هوت، مش شاي واللبن الصبح وبعدين يا عم اتعشى براحتك لحمة. قال لا الرجالة بتوعي خبز ولحم صباحا وخبز ولحم مساء. مش يجي له نقرس مالكش دعوة انت، بس اطلع منها انت، دي مالكش دعوة بدي. يعني ايه؟ انا بطلع رجالة، انا ببني رجالة، انا بأسس رجالة على مواجهات خاصة جدا. عشان كده انا بعمل منظومة متكاملة. الطبيعة تشوف هو الغراب اللي بياكل لحمة يؤتمن على انه ينقل لحمة. يعني عايز تقول ايه؟ يعني عايز اقول لك انا بغير الطبيعة بتاعة الكائن، غير طبيعته. اللي بياكل لحمه اقول له خد لحمه وديها فين؟ انا مديله العنوان. لما يلاقيه في الحته اللي قايل له عليها استناني هناك هيروح الغراب للعنوان اللي الرب مديهوله عند نهر كريت. هقولها لك بطريقه تانية.
يعني انت لو مش في المكان اللي الرب قال لك انتظر فيه واختبئ فيه، اوعى تفتكر ولا تستنى غراب يجي لك. وصلت؟ ليه؟ لان الرب قال استنى فين؟ في الحته دي، انتظرني في المنطقه دي، ما تقلقش وما تخافش، ما تشغلش دماغك وما تشغلش المفهوميه بتاعتك وتشغل ذراعك في الموضوع وكانك هتحل الموضوع بايدك انت، مش كده. اهدى وما تتكلمش، اهدى وما تشغلش حاجه، اهدى واصمت، اهدى وشوف هعمل ايه. ولما اقول لك اهدى يبقى انا عارف ورا اهدى دي في ايه بالظبط وهظبطها ازاي. وطالما انت قاعد في منطقه الهدوء والانتظار ده، صدق ان هعمل معاك امور عجيبه وعظيمه تدهشك. وقد امرت الغربان ان تعولك هناك. قول له انا قاعد في المكان، قول له كده ورا مني الجمله دي، انا قاعد في المكان يا سيد الرب اللي انت قايل لي انتظرك فيه، وانا منتظرك انك تكمل كل اللي وعدت بيه. ولما يقول اعولك، اوعى تفتكر ان هيجي عليك وقت تحس بجوع او تحس باحتياج، لا، مش هيفطرك فول الصبح، خبز ولحم صباحا وخبز ولحم مساء. يسندك، يشددك، فلا تنحني ولا تنكسر ولا تخور ولا تلاقي نفسك مهفت ومش قادر تقف. انا باكل، بتاكل ايه؟ بعرف ناس انا باكل ومنتظم، بتاكلي ايه؟ تقول لي شاي بلبن واحط فيه حته بسكوت، وده يسند ولا يقوت؟ طب هقعد وابعتوا لي الغربان بالعيش واللحمه، اقعدي ماليش دعوه، خليكي قاعده. النموذج الثاني كأنه عاوز يقول ايه من ورا الكلام ده؟ خلي بالك احنا بنتكلم على طبيعة الغربان اللي بتاكل اللحم. الرب خلاها يخلاهم تتغير طبيعتهم، فبدل ما هو اللي بياكل لحمة بقى يوصل اللحمة من غير ما ياكلها. الكلام فيه تفاصيل كتير بس مش عايز اضيع وقتنا في الحتة دي. عندي نموذج في سفر الخروج الإصحاح الأول عدد 22، ورا منها على طول إصحاح 2 عدد 10، في موضوع موسى. أمر فرعون جميع شعبه كل ابن يولد من العبرانيين يعني يترمي في النهر والبت تسيبوها تعيش. طب في المرحلة دي احنا داخلين على مرحلة فيها أنا عايز أجهز حد وأعلمه تعليم مهم عشان يعرف يقود شعب. احنا ما عندناش إمكانيات، أعمل إيه؟ من عندي صدر الأمر، هرفع راس ولادي في تعليم ولادهم ورفع راسهم. تقولي بالحسبة كده العادية وانا امكانياتي تطلع اللي بيطلع ده؟ هو انا امكانياتي تطلع اللي بيطلع من عندي ده؟ لا. عايز تقول ايه؟ انا بجهز موسى الصغير اللي شايفينه لسه ولا حاجة دوت، بجهزه علشان في خطة في حياته علشان يقود شعب بعد كده. هتعمل ايه؟ أنا أقود الأحداث وأرتبها بطريقتي وأحط مين في سكة مين يعمل إيه وأظبطها بمعرفتي. مش أنت قلت يا فرعون إن الولاد تترمي في النهر؟ أوكي هنرمي الواد في النهر. هما ما نفذوش الكلام؟ نفذوه. ويقود الرب الأحداث لغاية ما تيجي بنت فرعون نفسها وتمسك الولد. انتوا تعرفوا ان موسى ده اللي سماه موسى مش الرب، بنت فرعون.
يا سلام. والرب يقول له يا موسى، واتاري مش امه حتى اللي مسمياها ولا ابوه ولا ده اسم نبي ولا حاجه، ده بنت فرعون اللي سميته. وكأنه عايز تقول ايه؟ يعني بطبيعتك، بالحاجه اللي انت مولود بيها، بالحاجه اللي انت وارثها، باللي اتقال عليك من صغرك، رب يحوله للبركه. حوله البركه. هو موسى اللي المفروض كان يعني يموت يغرق يحصل له اللي يحصل له وهو موجود في النهر، لكن الرب المعلم الكبير بقى يقود كل الاحداث. افهم بقى ورا كلمه المعلم الكبير دي حاجه كبيره خالص. يعمل ايه؟ يخلي الولد ده الصغير اللي الناس هتفرح بيه وتلعبه وتجيب له حاجه حلوه وتجيب له لعبه، يتعلم جوه القصر بافضل العلوم اللي كانت موجوده، ويتعلم على افضل حاجه بما يتناسب مع مستوى قصر فرعون، تمهيدا انه في يوم من الايام هيقود شعب، في يوم من الايام هيواجه فرعون وقت الخروج. ايه ده يا رب ده؟ انت فاهم انا بقصد ايه؟ اسمعني يا جدع انت اللي ورا انت. وكأن الرب عايز يقول لك ايه؟ انا من فتره طويله بجهزك، بعدك اعداد خاص من فترة طويلة جدا، وانا بجيزك في حاجات اللي شايفينك واللي حواليك بيبصوا يقولوا ايه اللي بيحصل ده؟ هم مش عارفين، هم بيقيسوا الامور بمقاييسهم هم، لكن انا عارف بدرب ولادي ازاي، لان على حياتهم في دعوة عظمى انا مجهزها ومجهزها لهم بشكل خاص جدا، وبدرجك فيها وبغير لك طبيعة الاشياء علشان لما ينقلك ليها تكوني جاهزة للمواجهة. لو ليك في ده قول له امين، انا بستقبل تفعيل ده في حياتي ولا استثنى. مهما كانت ظروفي صعبة، ومهما كانت التحديات اللي حواليا فوق طاقتي. وصنع الرب من خلال موسى اللي عايز يعمله. عندي تاني نموذج بتاع شاول الطرسوسي اللي بقى بولس بعد كده، هو يعني في نفس الاتجاه، بس الرب بيشاور على حتة تانية، بيقول ان لسه لغاية النهاردة انا بختار ليا اناء نافع لعملي وبأتمنه عشان اعمل من خلاله شغلي، والكلام ده شغال، والرب بيفرز ناس وكل يوم يفرز ناس وكل شوية يفرز ناس وكل شوية يبص على الاجتماعات ويبص على الخلوات، وعيناي الرب تجولان في كل الأرض ليتشدد مع الذين قلوبهم كاملة نحو، ويقول أيوة ده كويس، أيوة دوت بدأ يسلم لي أكتر، ده بدأ يثق فيا أكتر. والرب يدور والناس اللي حواليك يقولوا أنا سمعت يا رب إن ده مش كويس، يقول أيوة اللي انتوا سمعتوه كان صح، لكن سأعرفه كم ينبغي أن يتألم من أجلي. ده انا اخترته ليا، هغير الواقع وهغير الاحداث. برضو شخصية كده بسرعة بعدي عليها في اعمال 15 عدد 37 و 38، بولس وبرنابا طالعين كده في الخدمة بتاعتهم، فقالوا ناخد معانا مرقس. راح بولس قال لا، اللي سابنا قبل كده هوت ما ناخدوش معانا، خلاص ده تعبنا قبل كده هوت مش بتحمل المسؤولية. لكن تلف الايام وبولس يتكلم عن مرقس ويقول في تيموثاوس الثاني 4:11، واللي عاوز هاتولي مرقس معاكم. مرقس بقى نافع للخدمة وليا كمان، ويغير الطبيعة اللي كان فيها عدم تحمل المسؤولية، يغير الطبيعة اللي فيها شوية قرارات خيبانة، يغير طبيعتنا اللي كان فيها رعونة ما فيهاش رجولة بالقدر اللي الرب عايزه، يغير طبيعتنا ويبص لك في وسط الأحداث اللي بتمر بيها، يقول لك بص يا ابني، أنا عارف إنك مضغوط بقالك فترة وبتمر بضغوط مش قليلة. أيوة الصف اللي قبل الأخراني اللي جنب مامتك رب يشاور عليك وبيقول لك
انا مجهز لك حاجات خاصة، ما ترتبكش باللي حاصل حواليك. هرفعك في الوقت اللي جاي وهغير احداث كتيرة، حتى لو شايف ان في امور كتيرة مش متظبطة انا هعدلها وهظبطها بكل المقاييس في الوقت اللي جاي. فكري بالكلام ده. بارك اسمك يا رب الى الابد. وكأن الرب عايز يقول ايه بقى؟ وانا هيجي عليا الدور تغير طبيعتي؟ واللي عندي في البيت يتغير طبيعته؟ ايوه. بدأ الرب وشغال بشكل عجيب، وغير طبيعة وغير أفكار وغير مشاعر وغير قرارات، وياخد في سكة تانية بيقود فيها الأحداث بشكل رائع. رب يسوع قال في يوحنا 15 قال لا أعود أسميكم عبيد، خلاص أنا بدلكم ترقية خاصة. أنتوا أحباء. العبد لا يعلم ما يعمل سيده، لكن أنا بعرفكم بعلمكم كل حاجة باخدها من الآب. فافهم كده معايا بقى، لأن أنا داخل بيكم ومعاكم مرحلة تانية خالص. يسوع معروف عنه الرب يسوع إن كان له طبيعتين، طبيعة إلهية وطبيعة إنسانية، وعايز ولاده يكونوا معاه بنفس الطريقة علشان يستوعبوا. فجنب طبيعتك الإنسانية العادية بتاعتك أنت، الرب لما قال أنا بديلك صفة الأحباء، مش بس إنك تكون كواحد من العبيد البشر العاديين، أنا برفع مقامك برفع قدرك علشان أجهزك وأهلك للي أنا مجهزه لك في الوقت اللي جاي. عشان لما أديلك حاجات في الروحيات، إنسانك الإنسان العادي البشر العادي مش هيستوعبها، لكن إنسان الروح فيك هيستوعبها صح. وأقول له أنا بستقبل في روحي اللي أنت مجهزه لي، واللي جاي مختلف عن كل اللي فات. تعرفوا حتى في الخدمة، حتى في تأثيرك في عمل ربنا، حتى في تأثيرك في الخدمة بتاعتك حتى إن كانت صغيرة، هتتفاجئ إن رب بيدي سلطان وصلاحيات. الكلمة اللي بتتقال لها صلاحيات تانية خالص، لها فعاليات تانية خالص، لها نقلات روحية مختلفة. الكلمة اللي بتنطقها كأنها بتفتح سكة للي معاك فتدخلهم لمنطقة روحية جديدة ما كانوش متعودين يدخلوها قبل كده.